احلى اختي. السلام عليكم المتابعين ديالي العزاز الغاليين، كيف نتوما؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ ودابا خوتي جبرتوني مدينة شفشاون العظيمه. والله الا جيت واحد عمي مسكين، دعيوا لي معاه بالشفاء، الله يشافيه ويعافيه، والله تعالى وبركة يخليه لوليداته ويطول لنا في عمره. جيت عنده للسبيطار في الشاون هنايا، ودابا هانا خوتي غنشارك معكم اجواء ديال الشاون. شوفوا خوتي هادشي. لا والله انت خطا، صورت بوقفه. مرحبا، تصور. زيد سمح لي، خليتي يدوز السيد. واخا. وقف وقف وعاود. انتم اخوتي تمتعوا لي تاني، تمتعوا لي اخواتي العزاز. شوفوا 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 على خير الله سبحانه وتعالى. اوه ويلي على طيحه درا حي. ها الوالد اخوتي كيتصور، صور مراد، وها هو هابط، ها هو هابط، ها هو. يلا حنا شوفوا اخوتي، شوفوا الفران اخوتي، ها الفران صناعي. ها حنا خوتي بلغنا. ها انتم اخوتي دابا هابطين الجهه، شنو يقولوا لهذه يا اختي؟ لا باقي ما بلغنا راس الماء، هذه راس الماء، هذه يا خوتي راس الماء. ها حنا بلغنا وغنمشيو للدار لاله منانه. تحية للبنات لاله منانه، تحية للبنات لاله منانه سامية اقريو ونورس اللي تحية لينا بزاف كبيرة من الناس تشاور كامل. ها انت، وتحية للشاونيات ديالنا كاملين. وبخبركم اخوتي انا شاونيه، ها انا يا المتابعين ديالي جيت لبلادي العزيزة، المدينة الغالية على قلبي. ها هذه هديت لكم، التليفون ديالي كيصون. شو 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 شو. يا متعه يا خوتي. هي خلت لك مثلا انا غادي ديالي خلي غادي ديالك انا، فهمتي؟ كندخل اللي غادي يقرا الا كان عندك ديالك. هذا ما خاتشبر فيهم. نعم. ربي يخليك. والله الا واحد الخرجه جوزناها خوتي ما شاهدكم فيها، زعما بلادنا زينة خوتي، والله البلاد ديالنا غزاله غزاله غزاله. شوفي جيني هادي، بنتي وهي ناري. على نصرف ونعطيو شي حاجة. شوفوا اختي على جبل، شوف ها الحبيبة ديالي يوميا اللبسه مع هذاك وهذاك ماشي ليا. عاسري وعاسري ما تصوري ولا ذاك حتصوري. الشمس خايف علي. لا لا لا، مزيان مزيان. لا قلت لي لا لا باش ما تطرشي نجيمه. انتم اخوتي جبرتوا نجيمه ماشي في اليوتيوب اولاد. احنا ماشي جاء دابا جبرتونا ماشي، خرجنا من السبيطار وماشي نتغداو. ها شاكر، ها مراد، ها نجيمه العمي، ها واحد القوري ديالنا. مرحبا بكم. يلا وحده الوالد ها هو تا هو. انا بينت لكم الاسرة ديالي، كتقولوا لي علاش ما كتبينش الاسره؟ ها الاسرة بانوا معايا جوج ادم بارك عليا. المشاهدين ديالنا. يلا شو تقول لما مراد؟ مرحبا بكم في مدينة شفشاون، وإلا جيتوا مرحبا وديروا like لاختي رشيدة ربي يخليك يا ولد عمي. ومرحبا بكم في شفشاون، مدينة شفشاون، وهذا عمي أحمد. هذا الوالد ديالي يا خوتي، ها هو. دابا جينا نطلعوا على عمي، احنا ماشيين نتغداو، غنشارك معكم الغداء. شفتوا اخوتي، هذا هو الطاجين ديالي، درتو معاكم، وليداتي كيعجبهم الطاجين، درتو معاكم، شاركت معكم الغديوه ديالي. نتمنى من الله نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ودعونكم اختكم رشيده، راها محتاجه لكم، محتاجه الله لكم اخوتي. بارطاجيو بالقناة ديالي مع احبابكم واصحابكم، والله يحفظكم والله ينجيكم. وهذا اخوتي هو الدواء اللي شريت نهار الخميس، ها انا شربت منه من نهار الخميس لهنا، وحده الصباح وحده الفطور، باقي لي فيها جوج، فيها جوج. هذه باقا لي معمره هكا نشربها. وهذه يا خوتي هذه هي اللي مهمه، هي هذه بزاف، هذه يا خوتي هي اللي كتجمع لي هيك الميكروب، واحدة لنا وهي اخر. ها هي خوتي، يلا كوص نهار الخميس. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يشافيني ويعافيني ويخليني لوليداتي. محتاج لي يا خوتي هذه عافاك. وانا خوتي بقى كنستعمل الدواء، بزاف الناس كيقولوا اختي رشيدة لا لا. نتمنى من الله سبحانه وتعالى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، والله يشافيكم ويعافيكم، والله يخليكم ليا الحبايب ديالي. وهذه كان النهاية، هذا بقى بعد الجهة الرجل ديالي واخا خضار. ها انتم اخوتي دابا كنتغداو، ها هي الغدا ديالنا، ها الوالد، ها مراد. لا ما تخافش. ايوا ها لا جوج طوال يا خوتي. تشوفها شي حتى شي واحد. لا شبرت ها مراد والوالد، ها هو ها الوالد اخوتي، ها الغدا ديالنا. عندك النمرة فاطمة العمدية؟ عطاكيني. دير ساعة فرد الله. عندي النمرة ديالك. مراد يصورها لك، سير سير. وشو دابا ما نعرف يبدا ما تصوير، انا الكاميرا ما عنديش مزيان. ها انتم اخوتي دابا هذه الساعة الاخيرة كنتغداو، واللي شاهينا حقه في الجنه، وما تنساوش تعملوا لنا partage وال like والبصيمه يا خوتي، البصيمه البصيمه. وانا خوتي هانا في الخاصة ديال الشاون، ها هي الخاصة شفشاون. شوفوا اخوتي على ديكور، ومشاهدكم يا المتابعين العزاز الغاليين، مشاهدكم تجيو لمدينة شفشاون، تساراو وتدوروا، وها العائلة خوتي ما نجي، ها العائلة كاملين بزاف اخوتي، العائلة كبيرة، ولكن كاين دايما كاين ما يبانش، كاين احتراماتي للعائلة ديالي العزيزة. ها انتم اخوتي ها مدينة شفشاون، ودعيوا لي اخوتي بالشفاء مع عمي، دعيوا لي معاه بالشفاء، محتاجين للدعاء ديالكم، الله يشافيه ويعافيه والله يخليه لوليداته. لا وعدي الحياي، ها وعدي انا حتى شنو هما شنو؟ هلا. شكرا. شوف شوف يدي فيها عالية. اختي وحردومه رشيده، وحردومه تما تعمروها. فين يا اختي الطفيفة؟ انتم اخوتي حنا في عباد الله، انا ما نعرفش. انتم السياح، تحية الجالية المغربية، مرحبا بكم شفشاون. لا لا اللي ما كيتشبرش ما يتشبرش. لا ما كيتشبرش ما يجيش. ها هو مراد، ها شاكير، ها الوالد. ها احنا خوتي طالعين دابا هنا في هاد الطلعة هذه. يلا اللي عملت غنشاركها معاكم. الله شي واحد سيارة خوتي بالفردة الصباط. الجماع شي واحد اخوتي سيار بالفردة الصباط كما يجيب فيا السبردينة خرجت على الباب برا. كان كيغوت في الصباح امبارح في الليل. الدنيا غزالة غزالة. امبارح في الليل فوق الشارع حنا عيطوا. الجبن الزيتون وتعلم. ها انتم المتبعين ديالي، ها شي خسارة فيكم هالخارجه عادي. شوفوا خوتي على قهوة بلديه تركي حمار. خنصور خنصور. ما شاء الله اخوتي، هانتم اخوتي، هانتم المتبعين ديالي. ها ها السمية ديالها مكتوبة. ويا خوتي الجامع. هانتم المتبعين ديالي الحبايب، هانتم اجيو للشاون، اجيو للمدينة الخضراء او الزرقاء. جاوبوا عليا واش الخضراء ولا الزرقاء، خليوها لي في ال commentaire. يلا ما تنساوش. ها واخا تبان معاي، بان معك. ها هو اخوتي. ها شفشاون تعتبر المدينة الزرقاء، الجوهرة الزرقاء، اللؤلؤة ربي يحفظك. الزرقاء. يلا اخوتي ها هو الخضراء. اجيو عنده وتسخروا من عنده. يلا المتابعين ديالي العزاز بانوا وخليوا لي في التعاليق بالله جيتوا عنده. يلا الحبايب ديالي انا ساليتكم، عشيو لي عيناكم في خير الله سبحانه وتعالى، الله يسهل عليهم. يا لي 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 لا، ها انتم عشاق البلاغي بانوا يا المتبعين ديالي، بانوا بانوا. ها هانتم اخوتي، شوف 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 على مطعم كيلو ديروا على الشاون. شوف اخوتي شوف. Iemand een wapen Dat is ook baston. عندكم اخوتي عبد عمي، ها فاطمة عمتي، ها الوالد. ها حنا ماشيين دابا لوطا حمام. شوفوا اخوتي نساليكم اخوتي معاي ما كنهضرش يا المتبعين ديالي العزاز، غير شوفوا بعينكم واجوا زوروا مدينة شفشاون. ها ربي يخليك، شكرا رشيده وئام. يلا برطاجي. ها يا خوتي حنا دابا في لوطا حمام، وما تنساش يا المتبعين ديالي تشجعوني عملوا لي بسيمات باش نزيد نعطي الجديد حتى من هذه. ملي كيطلع الفيديو كنتحمس كنزيد، اما ما يطلعش والله الا كنفشل. زيدوا اخوتي شجعوني. يلا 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 اصحاب بسيمات. ها الجماعة اخوتي باش شفتني يا خوتي انا على التليفون، يعني على حساب الناس باش ما نشدش الناس. مونتاج في الدار. شوفوا اخوتي على دوك هنايا، شوفوا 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 اخوتي شوفوا هادشي اذا كيتباع. اجي اخوتي ندخلوا تكشفوا شيني هنايا، نتكشفوا شيني هنا. شوفوا عشاق البحر. يلا المتبعين ديالي، ها انتم الحبايب، تحية للناس الجالية المغربية داخل الوطن وخارج الوطن. ها انتم اخوتي شوفوا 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 هادشي واعر اخوتي. شوف المحل كامل هيثم يجيب لك الدهشة تدخل ليلو والله. يلا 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 اللوطه حمام. شوف اخوتي اللوطه حمام شنو فيها. هذا ماش كيقولوا لهم قناوه كيمون. انتم اخوتي، هذه خاط ناس الغربه.